الورد والياسمين على عيونكم، اهلا وسهلا بكم. يا رب تكونوا الناس كل بخير وفي احسن صحه واحسن حال. مرحبا بكم في قناه حياة لالو اليوم، ومع روتين جديد ونهار جديد، وان شاء الله ايامكم كلها سعيده يا رب. اليوم مشيت عندي مشيت شويه، هبطت للبلاد الشطاد، يعني البلاد هبطت لها شويه، شفت شنو فما شنو ما فماش، هكا دوره خفيفه، لانه بصراحه ولات الناس كل يعني يلزمنا نعملوا الكمامات حتى في الشارع زاده، على ذاك ولا الوضع صعيب برشا، ما نجمش نخرجوا ياسر. وقلت خلينا نعمل دوره صغيره ونروح. قضيت شويه، قضيت للدار للمطبخ والواحد، ومن جملتهم لقيت حويجه باهيه اليوم انا مفركس عليها عندي برشا بصراحه. هي هذيا المبخره، هذيا ما نعرفش تشوفوا فيها والا لا، غنوريهاكم بعد عن قريب اكثر، لأنا في البريزي توا قاعده تطلع في الريحه. شريت لها انواع متاع الروائح. بصراحه حبيت نوع العود الشرقي هذاك، كيما نوع البخور ولا العطور هذيك، حبيت عليها، اما ما فماش، مش موجود منها هنا في المانيا. موجود كان الياسمين والخزامه وبرشا انواع اخرين من الروائح. خذيت منها وحسيل اما انا نحبهم هذوك الروائح، العطور نتاع شريت الشرق هذوك ياسر حلوه الروائح نتاعهم، مش موجودين عندنا. خذيت كان الروائح الموجوده عندنا بالطبيعه، وحبيت نوريهاكم اليوم. محلاها تخرج في الروائح ما شاء الله، حلوه برشا حسيت. المهم نكملوا مع بعضنا اليوم نهايرنا، ان شاء الله نهايرنا مبروك الناس الكل، واهلا وسهلا بكم. واللي يشوف القناه لاول مره ياريت تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس وتنزلوا لايك. ومش نبدا توا في الروتين نتاعي. عندي شويه غسيل اليوم، باش نحب ننظف الماكينه، يعني الغساله لازم نغسلها من برا ومن داخل هكا بكلها. حسيت نوريكم بعد كيفاش باش نغسلها ونكملوا روتيننا عادي. اهلا وسهلا بكم، نحبكم برشا برشا الناس الكل.
ماشينا شنو تحط شكاكل متاع شعر وفلوس، شفتوا؟ وهذاك هو اللي خلاها تتسكر الماكينه وما عادش تمشي. يعني ساعات ما عادش نجم حتى تعصر، علاش؟ خاطر يسكروا عليها هذوما، خاصه الفلوس زاده، فلوس كل شيء. Seni kalbime gizlemişim, başkasını sevmemişim, hıyanet etmemişim. Ama sen وهذا لازمنا نغسلوه زاد، اغسلوه. شفتوا؟ هذاك لازم يتغسل زاد. انا ذاك اليوم قررت قلت لازم اليوم نغسلها، خاطر نحس فيها ما عادش تعصر لي بالكدا وماهيش قاعده تنظف كيما يلزم. وهذه البقعه هذيا زاد فين الكاوتشو هذايا، هذاك اللي يهلك الماكينه هو من داخل من برا لازم الغسله. هنكمل نغسله لكم هذايا باش تشوفوا كيفاش باش يولي، والصندوق نتاعه هذا بالشيله نتاع السمين كلها دخلت فيها، نحيت منها شيء ما شيء، كلها ترجعت انا جديده. ama sen yüreğimle oynamışsan, ağır olsa da duymalısın, benim en büyük نوريكم هذايا القرع، هذايا اسمه قرع شباغيتي، هو يعملوه كيما يعني هو كله خيوط كيما نوع السباغيتي بالضبط، هو كيما المقارونه شباغيتي هذيك. هو من داخل كي يولي هكاك شباغيتي تاكل بالفاشيتا، وكانه كانه مقارونه، يعني كانه مقارونه تي. انا تو اليوم باش نعمله لكم، استنى الساعه نقصه. هذه السبانخ، تجيب السبانخ من داخل، من بعد نوريكم كيفاش. عندي كونجيلي حبيت نخرجه، حطيته لبرا، تو باش نحطو يسكر بالماء من الماء. فوالا خليوه هذا. تو نحيو القلوب نتاعها، نحيهم بحذاكم تشوفوهم اكثر. هذايا عندنا الموسم نتاعو توا عندنا، يعني بنين برشا، يجي زوبا، يجي مش هذا نتاع الزوبا، هذايا اسمه شباغيتي هكا، هو ماهوش للزوبا، يعني نفس الوصفة تاكلوا في الريستوران، غالي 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 على الاخر، لانه يعرفوا قيمته هما، عرفت؟ احنا بصراحة عندنا في البلدان العربية الخيرات السبعة، اما خسارة ان فما برشا حاجات ما نعرفوش قيمتها، يعني لا الغذائية ولا الصحية ولا حتى شيء. اوكي
عمال تصب عليها شويه زيت من فوق، ندهنها كثير، نجيب الفرشات احسن. فوالا الفرن عندي صحيح. مش هحط له شويه ملح انا مش ما يجينيش حلو برشا. فوالا بعد ما ملحناه ما نخليشو هكايا محطوط، نكبه على راسه هكا بشكل هوايل كله سخون يدخل فيه هو ويطيبه. نخليوه 40 دقيقة في الفرن على 220 درجة. فطابوه هاك خليتهم يبردوا توا. باش نحط شوية زيت وشوية ثوم، 3 ولا 4 سنون ثوم. كي يتحمروا باش تعرفوا انتوما السبانخ تحب برشا الثوم يعني. شنو قاعدين نشوفوا فيه بالبال. هلا تو نبدا نحطو فوق السبانخ اللي عملناها. نقليوها هي والثوم يعني هكا. والوحدة بتسخونها هكا خرجوها هكا. نوريكم بعد. تجي بنينة برشا زيت. شوية نحط لهم شوية فلفل أكحل وملح. متكثروش الملح ردوا بالكم خاطر السبانخ في ساعات تملح. شوية فلفل أسود من غير لا حتى ما فيها حتى شي يعني. جبنة بيضة ما فيها لا سكر ولا ملح يعني عادية. هذيك باش نعملوها الصوص نتاع هذايا. Sevdayı giderken sadece bana bırak acısını hallederim içim. كملت الزوزة حطها في صحن باش ما خاطر سخونة. في صحن غارق خير. هي هكاكا نريشها شوية بالفرشيطة عشان ما نجيبش نشد. Sonra da yaşarım. Hiç düşünme tüm dünyayla tek başıma savaşırım. Ben zaten hep savaşıyorum. Senden sonra da savaşırım. Hiç düşünme hayatımda elbet bir gün uzlaşırım. Dayanarak söndürürüm içindeki الجبنة البيضة اللي ما فيها حتى شيء يعني جبنة بيضاء هكا. ناخذ جبونات اي جبونات عنا. هكا رجع الفرن توا باش يذوب لنا شويه الواحد وتشد روحها مع بعضها. اوكي ونرجع لكم. كملت ها هي تجي هكا مازالت سخونه برشا برشا برشا. خرجتها تو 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 اكلي ما نجمش
لازمك تهز من اللوطة باش يجيك الشباغيتي هذاك اليوم. حسيلو هاي سخونة برشا، ما نجمش حتى نذوقها تو. باهي ان شاء الله عجبتكم الوصفة، يا رب تجربوها وتقولوا لي رايكم فيها شنية. الزوز طابو الزوز صافا وان شاء الله نتقابلوا في فيديو اخر جديد باذن الله. واهلا وسهلا بكم، يا ربي نورتوا لي قناتي ومرحبا بكم، ونحبكم برشا برشا، ويعطيكم الف صحة، الف بوسة ليكم انتم الكل، وان شاء الله نهاركم زين، وان شاء الله في فيديو خير قادم. تشاو تشاو.